الناس كوم برومي في الفيديو وهاد الخطره ان شاء الله غندير لكم على ديكوفرت ديالي. صافي لونطو ما درتش لي ديكوفرت وعارفه بلي كيعجبوكم، غنخليهم لكم كاملين في لاباغ دانفو ونبداو هذا الفيديو على بركه الله. في هذا الفيديو غادي ندير لكم على 3 مارك، جوج لي ديجا تيستيتهم دوطخ برودوي و مارك اللي اول مره غادي نجربها. اول حاجه بغيت ندير لكم عليها هي ايفورا ديجا درت لكم عليها واقيلا في اول فيديو ديالتي، كنت قلت لكم على لو بارفان اللي كنت قلت لكم واقيلا شي حاجه اللي غلطه مي بون. كيف ما كتعرفوا ايفورا كدير دي بارفان جينيريك، مي لي بارفان ديالها ماشي نفس لو برانسيپ ديال 49 ولا ديال 20 درهم. هما ماشي كياخذوا الروح وكيخلطوا ولا شي حاجه بحال هكذا، لا هما عندهم دي لابوغاتوار سبيسيال اللي كيصاوبوا داك البارفان من الاول، يعني بروسيسوس ديال فابريكاسيون دان بارفان كيف ما هو، ماشي زعما تيديروا شي تخربيقه بحال هكذا. غير هما لي بارفان ديالهم تيكونوا موان شير كو لي بارفان اللي معروفين مثلا شانيل ولا شي حاجه بحال هكذا، حيت فاش كتشري شانيل كتخلصي شانيل سميه، كتخلصي لا ستار اللي دارت لا بوب، كتخلصي لي البوب ماركتينغ داكشي كامل ديالهم، مي هنا كتخلصي كو لو بارفان. اي هاد الخطره هادي جي بو تيستي الميك اب ديالهم واللي فريمون عجبني بزاف وبغيت ندوي لكم عليه، ودرت درت لكم عليهم ان ارتيكل اللي تنتمنى لكم تمشيو تشوفوه. دونك اول حاجه عطاوني البرودوي فهاد لاطروس هادي اللي فاتني فريمون بزاف باش نجمع بزاف لي تروك. اول حاجه عطاوها ليا هو لو روج ا ليفر كو جو بورت اليوم، لا كولور فريمون فنه بزاف، سميتو توفي هذا، لا بغيتو نفس هذاك اللي عندي. سي دي روج ا ليفر مات مي لا تيكستور ديالهم كريموز، يعني فاش كديريه ما تياغريسيش لك لي ليفر، او كونطرير تقدر تقولي عنده بحال شي بوم ا ليفر كيجي كي هيدراتي اون بليس، فاش كنحيدو ما كنحسش بلي ليفر ديالي ضاريني ولا شي حاجه. اي هذا سي لو روج ا ليفر واقيلا اللي جو بورتي طو ليتي تيلمون كيعجبني بزاف. دونك فوالا واحد نيود مع صوتو مارون اورانج حاجه بحال هكذا، سي لو 1400. اي هذا ساتشا زعما الا درتيه ما غاديش تحيد لك زعما مع الوقت يعني، مي اون لو غليس في لو ساك، اون غليس لاطروس ديالو كنغليسوها في لو ساك. فريمون سي ان كو دو كور هاد الروج ا ليفر ديالهم. تنفضل نشري روج ا ليفر بهاد الثمن ديال نخليكم لي بري في لا بار دافون باش نقول لكم نابورت كوا، ويكون ما كياغريسيش لي ليفر ديالي، ما فيهش بارابين، ولا كولور زوينه، لا تكستور زوينه، لا تونو زوينه، ويبقى شاد ليا نشري روج ا ليفر موان شير شبعان بارابين وغادي نبقى يضرني في لي ليفر ديالي فاش غادي نديرو. و ميم طون خصني ديما نبقى نوض نهز نعاود حكا تمسح لك من هنا، حكا داير لك من هنا، حكا هادي حكا هادي. دونك فوالا الا ديجا تيستيتيو شي روج ا ليفر ديالو قولوا لي شنو هي لا كولور بريفيري ديالكم. ثاني حاجه اللي جربت من عندهم هي هذه، وهذا غنكون فتحتكم بها واقيلا في انستغرام في سناب شات، سي لو فيرني هاد الشوكولات ديالهم اللي هو اللي كندير لرجلي دابا ديما فين ما كندور كنبغي ندير شي فيرني لرجلي، كنبقى نقول هذا في الاخر كنلقى راسي تندير هذا. دونك فوالا داير بحال هكذا اون سول كوش لي اوباك، اون سول كوش كندير منه ما كيتقشرش. دابا شي اون سيمين جربتو، اون سيمين في رجلي ما تقشرش، واخا زعما كنمشي هنا ونجي من هنا ونتشقى داكشي كامل ما كيطرى ليه حتى شي حاجه. لا كولور سي لا كولور افوار البنات، لان هذا اللون هذا نوع الالوان فاش كديريه كيخلي لك مثلا درتي في يدك كيخلي يدك تبان بيضاء، رجليك اوسي يعني كيبيض لك يدك ورجليك سون بو دير سا كوم سا. وهذا كيجي زوين في الراسات مع التكاشط اي تو سا. دونك هذا سي فريمون ان كو دو كور، سي لو 1510 هو هات الشوكولات. ثالث حاجه خديتها من عندهم اللي سي ان تروك اللي انا ما تنديروش بزاف، سي لو بلوش، مي هو اللي داير اليوم ما غاديش تبان لكم حيت درت صهدت بزاف. دونك فوالا داير بحال هكذا كيجي ما كنديرش هذا ديالهم لا بانسو ديالهم سامبل جوغ سا كوم سا. فيه جوست الجهات خفيف فريمون بزاف، يعني واخا تبالكم واخا تبالكم داير راه خفيف بزاف، يعني انا تنديرو بجوج كابلوش كنخلطهم
بجوج كيعطيو واحد ليفي زوين، كيعطيك واحد التنيكه زوينه بزاف. يعني بحال كنت فاش كتمشي للبحر وكترجعي بحال هكداك في العشيه فاش كترجعي من البحر وتديري لا دوش ديالك وكتخرجي وكيكون فيك شويه تكوني مزينه من هنا. سي لا ميم شوز، جو سي با واش كتبان لكم فيا ولا لا. دونك فوالا هذا تا هو ديالهم فريمون زوين بزاف، لانه انايا الا درت ان بلوش سي كو ان بلوش اللي عجبني بزاف، حيت فريمون اخر حاجه تنفكر نشريها هي لو بلوش. دونك فوالا هادشي اللي تيستيت من عند ايفورا، وان شاء الله كنتمنى نتيستي حتى نعمر هاد البطوس كامله انايا بلي برودوي ديالهم. وريا نتوما شنو لي برودوي اللي تيستيتيو من عند ايفورا، واش عجبوكم ولا ما عجبوكمش. ثاني مارك اللي غنقول لكم عليها واللي هي لا مارك كو جيم لو بلوس باقيلا في لي مارك ماروكان، سي راسين فيتا. دويت لكم عليها بزاف وباقا غادي ندوي لكم عليها حيت سي واحد لا مارك اللي كنستعمل دائما، سي ان كو دو كور ديال بصح. هاد الخطره بغيت ندوي لكم على الزيوت ديالهم لي سون سيرتيفيي، واي واحد يجربهم يعني من غير انا غادي تشوفوا ان شاء الله في لي كومونتير كاع البنات اللي مجربوهم غيقول لكم بلي كيعجبهم، بلي كيحماقوا عليهم، بلي سي لا فري كاليتي زيوت ديال بصح ما فيهاش تخرشيش فريمون. راسين فيتا ميرسي بوكو لا كونفيونس اللي دايرين ليا، وكنتمنى لكم كل خير ان شاء الله بالنسبه للمارك ديالكم باسكو سي فريمون اون مارك اللي عزيزه عليا وبزاف. اكثر نقول لكم اللي جاتني في يدي هذا زيت الخروع كاستر اويل. اول مره غادي نعرف لي زيت الخروع سميتها بلون دي كاستر اويل، هي هاد الخطره الويل دو ريسان. دونك زيت الخروع انايا كيفاش نديرها سي سامبل سي فاسيل. كنديرها لهنايا لي غاسين في شعري، كنديرها مزيان باش كيطول ليا شعري. كتقدروا ديروها حتى لحجبانكم الا عندكم مشكل فحالي انايا، لا عندكم الحجبان مكتاش عندكم الخويات بحال هكذا تقدروا ديروها لانها فريمون كتنوض. وبالنسبه للرموش هذه سي فيريفيي، الا عندكم ماسكارا خاويه غسلوها مزيان وديروا فيها زيت الخروع وديروها، واتونسيون ديروها غير بالليل. سينو باش ما تدخلش لكم باش ما تبقاوش تحكوا وداكشي. سينو الا ما عندكمش كاع ماسكارا خاويه غتاخذوا هذوك لي كوطون تيج وديروا فيها وغتبقاو ديروا بحال تديروا ماسكارا من الليل وردوا ليا الخبار. وهذه ديروها لشعركم. اللي عندكم مشكل ديال الشعر خاوي ولا عندكم مشكل ديال الشعر كيطيح وتوسا، راه ما كاينش تخرشيش. ديالتهم دايره 21.75 نفس البري ديال الزيوت الاخرين. جو فاليد فريمون زيت الخروع باش يطول لك الشعر باش يقوى لك الشعر نيميرو 1. ثاني زيت هي زيت ديال لاغبغاتي. هذه بالنسبه للبنات اللي عندهم مشكله في لابو ديالهم، اللي عندهم الحب الشباب، اللي عندهم الحبوب، اللي عندهم فريمون لابو كدير شي حوايج ماشي هما هذوك. انا تنديرها اون سيمين، هي اون سيمين زيت اخرى اللي غنوريها لكم. كنديرها في سوان في الليل، كنشدها تنديرها لوجهي، تنديرها على عنقي تنستيك بزاف فريمون. اصلا سا كالم، ما عرفتش واش ماشي من الخاصيات ديالها، المهم انا سا كالم هادي كتنحس بها سا غولاكس وتتخليني تنعس وتنرتاح وترابو ديالتي ترتاح. راه غير غديروها الغدليه غادي يبان لكم فرق. المره الاولى كتحسوا بلابو ايبر دوس و بحال اون بو بيبي، ولا بو ديالكم كتحسوا بها غولاكسي. دونك فوالا انا احسن حاجه وليت نديرها في الليل سي الزيوت. تندير الزيوت لوجهي وتنعس، ما يمكنش نديرهم في الصباح حتى غادي نخرج، مي في الليل قبل ما نعس تندير الزيت لوجهي، تندير اون بون كوش وصافي، يعني ما كاين حتى شي سوان اخر. دونك هما شنو قالك هنايا نيتواي بروتيج لا بو. دونك فوالا قالك تقدري ديريها لاكني ليكزيما لانفيكسيون لي فيس ايريتي بالنسبه لي بيبي لي كوبور لي بلو لي برولور ولانفيكسيون فونجيك. ما عرفتش شنو كتعني. قالك مزيانه حتى بالنسبه للبنات اللي عندهم القشره. غادي نجربها بالنسبه للقشره وغادي نرد لكم. انا كنديرها لوجهي سيمانه هي وسيمانه واحد زيت اخرى اللي فوالا فوالا. الزيت الاخرى اللي كنستعمل هي هذه اللي سي ان كو دو كور ديال بصح. هذه وقيلا هذه هي الزيت المفضله ديالتي ديال الليمون. كتجي بحال هكذا. والبنات ليمونه معصره هي هذه زعما فريمون رائعه بزاف البنات. هذه جربتها لوجهي ويدي. غير نقول لكم واحد الحاجه كتبيض. المهم جو نسيبا واش كلشي، ولكن انا كنت مشيت دابا راه بدا كينقص، راه يبان لكم شويه كاين الفرق ما بين هنا وهنا بالشمس، وصوت فاش مشيت للبحر كحالت ليا يدي.
مي فاش بديت كنديرها ليها بدات ايدي كتبيض فريمون، بدات كتبيض. كنديرها ليها في الليل وكنديرها لي زونغل ديالي كدورسيسور. المهم عرفت باوي سي ان فورتيفيون بور لي زونغل. كنديرها حتى الضفر ديالي، كنديرها مثلا هنا في الجناب وكنبقى باش تنجيب بها الناس نبقى نحك بحال ندير دي ماساج كمسا باش تدخل مزيان. كنديرها مزيان يدي وكنديرها لوجهي والعنق ديالي. دونك كندير هادي اون سيمين وهادي اون سيمين. مي هادي ديما هي اللي كندير ليديا في الليل رائعه، وراه كتنزل غير بشويه يعني بشويه، لا ماشي دابا شي تقريبا ان موا ميم با مي ماشي بان لكم غير شويه باش كتنزل دوسمون يعني. يسوفي واحد لاكوط كديرها الوجه ديالي وحده ليديا وحده لي زونغل كاملين، وكنبقى نحك فيهم بحال هكذا باش كيقواو ليا، لانه مع الصباغه الطفاري فريمون تيتكالوا وهادي. البنات اللي باغي تبيضوا يديهم ولا وجههم جربوها والله حتى غادي تعجبكم. ايه هذه الزيت اخرى ديال الزعفران، هذه صراحه باقي ما جربتهاش مزيان. مي قال الي ريش ان فيتامين او، والزعفران معروف مزيان بزاف. دونك هاك سي ان هيدراتون انتي اوكسيدون انتي فييسمون. ان شاء الله ملي غادي نسالي هاد الجوج بالنسبه للوجه ديالي غادي نبدا هذا. سينو قولوا لي نتوما واش كتعرفوا شي حاجه كديروا بها زيت الزعفران؟ ريحته ريحه ديال الصاك ديال ماما. علاش؟ لان ماما كان عندها واحد الزعفران حر وكانت خاشيه في الصاك ديالها، وهذا ريحه الزعفران الحر. زيت اخرى اللي بغيت ندير لكم عليها هي الزيت ديال البابونج. هذه سي تنستعملها. انا شعري شاطه مي ما كنخرجش كاع للشمس، ما بقاش كيدخل لي الشمس ولا بحال اللون ديالو تولي بلو فونسي. دونك هذه كنديرها من ورا الحمام، من ورا ما تنغسل شعري كنشدها وتنديرها لشعري بحال هكا وتنخليها تنديرها اساك فوا تنغسل الشعر ديالي. اي هذه كتشهب الشعر. ما عرفتش جو سافي او با، مي البابونج اون جينيرال قبل كنت كنقلب على البابونج عند العطار وتنديرو في الماء تيغلى، وفاش كندي معايا الحمام فاش كنسالي هو اخر حاجه تنديرها لشعري. اي سا ايد لي شوفو باش كيوليو بلو كلير. دونك جربوه والله الا بصح البنات كيشهب الشعر. ماشي غادي يعطيك شعرك الصفر، مي غادي ادوسي لا كولور ديال شعرك فريمون توب توب توب. اون بلوس قالك هذا كيديروا بالنسبه للناس اللي عندهم اكزيما وداكشي، وكديري حتى بحال زيت المساج الغوماتيزم ديال الظهر وديال لي فيرتيبر فوالا سي اون ويل دو مساج. جربوه للشعر، انا جربته للشعر رائع جدا يعني. وريحه البابونج كيعجبوني باش كيعجبوني الزيوت ديالهم فيهم الريحه د الحاجه نيت هي هذه. ايه اخر حاجه هي زيت تاع الحشيش لويل دو شامبر. فوالا هذه كنديرها انايا باش تقوى ليا شعري. كنديرها مره هي مره لويل دغيسان، عندهم نفس لي في، مي هذه جو بونس اكثر لي بلوز افيكاس واقيلا كو لويل دغيسان. كنديرها حتى هي لهنا لي راسين ولي لونغور كيف ما قلت لكم ديما تندير لويل كوكو ديالتهم نيت لي رائعه جدا جدا جدا. دونك فوالا. وكاين زيت الخيار ديجا دويت لكم عليها في فيديو على غاسين فيتا، غنخلي لكم في شي بلاصه هنا. قولوا لي نتوما شنو هما لي برودوي ديال غاسين فيتا اللي تيستيتيو وشنو هما الزيوت ديالهم اللي تيستيتيو. وهاد الزيوت اللي قلت لكم انا فاش كتجربوهم نتوما. وصلنا دابا لو ديرني برودوي اللي هو هاد نيفيدي سكين، سي لا كريم طومبيت. سميتها سي توتالمون لو كونترير داكشي اللي كدير، لانها اون كريم اللي الا بيز لا بو ديالك فريمون كتجي كتريح لك لابو. دايره تكستور ديالها بحال شي جيل. دونك فوالا دايره بحال هكذا. اشياء شويه تديري به وجهك كامل، تدخل كتبرد لك واحد التبريده داك الوجه فريمون غافريشيسون. ما كديريهاش هذه يا الصباح يا الليل، نو كديريها وقت ما حسيتي بلي لابو ديالك عرفتي واش كتحسي لابو ديالك شعلات فيها العافيه مسكينه ولا كتبدا لي ديمونجيزون داكشي كامل بحال هكذا، كتحك ليك لابو ديري هذه زعما سي اون كريم طومبيت. واقيلا في المعنى انها كتجي واو يدي دابا تغافريشيسات، كتجي كتغافريشي ليك لابو ديالتك. اون بلوس فيها واحد الريحه واش ديك الريحه ديال لي بيبي مستيلا او دو تواليت ولا الحاجات ديالهم وداكشي كامل، هذه هي الريحه اللي فيها. اون بلوس هذه البنات سي بور توت لا فامي، يعني بالنسبه للمراه راجلها والدراري ابارتيغ دو 3 ans. يعني هذه مزيانه بالنسبه للمامون دو فامي غادا ديرها هي وغيديروها مع وليداتها وراجلها.
ايه هما شنو قالك هنايا فوالا قالك بوغ توت لا فامي دي 3 ans وفيها 95% من لي زانغريديون كي سون ناتوريل. انا دابا كنديرها في الصباح مع ديك 12 جوج لان وجهي غتكونوا شفتوا دابا في الفيديو مسكين راه بدا كيعرق وجهي دغيا كيتاثر ليا بزاف وكينوضوا ليا واحد الحبيبات صغار وكيبدا يحمر بزاف كيا فريمون بزاف. دوكو هادي وليت نستعملها وفريمون كتريح ليا الوجه ديالي كنحس بيه يستابيز وكنحس بيه ترافريشيسا فريمون مزيان. تقدروا ديروها حتى كسوان هيدراتون ديالك بالصباح ما فيهاش بارابين وما فيهاش السيليكون. ان شاء الله غندير لكم عليها بلوس في ان ارتيكل. دونك فوالا الا كنتو ديجا مجربينها قولوا لي كيفاش جاتكم. وصلنا لافان ديال هذا الفيديو كنتمنى فريمون تكون عجباتكم. جو في دو كرو بيزو نقول لكم على بروشين.